Matricule, matricule, matricule. Avancez. Avancez. ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش. تخلي مرتك في الطوموبيل تروح تشري وتولي تلقاهم يتبلاو فيها. Défendi على مرتك يروحوا يجيبوا صحابهم ويجوا يضربوك انت، الطوموبيل تاعك ومرتك. ماشي اليوم غدوة، ماشي غدوة يجي نهار تكون مع مرتك، مع اختك، مع يماك وتصرالك، واحد ما يديفوندي عليك، واحد ما يدخل روحه. واش دير في هاد الحالة؟ اللي كانوا قاعدين يشوفوا كانوا قادرين كأضعف إيمان يعيطوا la police، شوفوا واش كاين، يجوا la police، ما داروهاش. هاد الحالة واش تسمى في القانون؟ جنحة عدم تقديم مساعدة لشخص في حالة خطر. كي يكون صغير خليه مسكين ما يعرفش، normal مازال صغير، كي يكبر زوالي حقروه لا يطلق سراحه. هذه هي النتيجة تاع سوء التربية. ما تربوهمش على الصغر، كي تكبروا تولوا تبكوا عليهم ودوا لهم القفة وانتم تبكوا. انت تشوفها فيديو تاع جماعة حبوا يضربوا واحد، حنا اللي نقراو حقوق واش نشوفوها؟ جناية تكوين جمعية أشرار بغرض الإعداد لجناية أو أكثر، حمل سلاح أبيض من الصنف السادس، استعمال سلاح أبيض من نفس الصنف، نشر الرعب وترويع المواطنين، الإخلال بالنظام العام، تحطيم العمدي لممتلكات الغير، ضرب والجرح العمدي مع سبق الإصرار والترصد. ولازم تعرفوا باللي الإصرار وحده والترصد وحده. هادو واش هدرت كامل ينقسموا جنح وجنايات ويحكموا بالكبيرة فيهم. كاين principe يقولوا له الكبيرة تاكل صغار. شوفوا القانون كيفاش عرف عصابات الأحياء وقولوا لي est-ce que هذا التعريف ينطبق على الفيديو اللي شفتوها ولا ما ينطبقش عليها. عصابة الأحياء هي كل مجموعة مكونة من شخصين أو أكثر ينتمون إلى حي سكني واحد أو أكثر، تقوم بارتكاب فعل أو عدة أفعال بغرض خلق جو انعدام الأمن في أوساط الأحياء السكنية أو في أي حيز مكاني في الحي بغرض فرض السيطرة من خلال الاعتداء المعنوي أو الجسدي على الغير أو تعريض حياتهم أو حريتهم أو أمنهم للخطر أو المساس بممتلكاتهم مع حمل أو استعمال أسلحة بيضاء ظاهرة أو مخبأة. تعريف تاع عصابات الأحياء ماشي يشمل هادو تاع الفيديو، شغل رانا نهضروا عليهم هما ولا ماشي هما. شوف العقوبة تاع تكون فرد برك من عصابات الأحياء، ما دير والو، تكون فرد معاهم برك، واقف معاهم ولا تعاونهم ولا نتايا تسناهم بالطوموبيل ولا تبيع لهم في التليفون. عقوبة تاع حبس من 3 سنوات إلى 10 سنوات ومن 30 مليون إلى 100 مليون. أما العقوبة تاع عصابات الأحياء اللي يضربوا إذا كانت في النهار توصل حتى 7 سنين، إذا في الليل.